ضحيت عليه للمحل، فهيك 5 دقايق تليفون لي، كل شوي تهدد وتجيب لي المستأجر بدهم المحل. أنا ما كنت قبلانة إني يصير هون ولا قبلانة أظهر من المحل، بس ظهرتني بالقوة. بدها المحل، أجرت المحل، أنا قاعدة بالمحل. بالليل بمشي سمانة، بالنهار بمشي ساندويش plat du jour. ما حدا عرف فيي، ما حدا حس فيي. بلا الدولة، اجوا المخابرات، اجوا الدرك، اجوا البلدية، والدولة تركي صاحب الملك يتمقطع بالقاعد المستأجر. كل شوي بيقول له يا فلان هالقد بدك تدفع، كل سنة بيجي بيزيد وبيقول لك اطلع برا، بيزيد وبيقول لك اطلع برا، ليه؟ ليه؟ على القليل عملها 4 5 سنين. كنا متكتفين، ماني بحاجة لحدا، ما عم مد ايدي لحدا. إذا لقيت محل ما في تواليت، وإذا لقيت محل ممنوع نعمل سناك، وإذا لقينا محل ب 800 دولار و600 دولار عم يطحشوا فينا طحش. أنا وغراضي أرجع أشتغل.